بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم صل على محمد وآل محمد الطيبين الطاهرين. نعم أعزائي المشاهدين الكرام، لازلنا معكم متواصلين على طريق الحسين عليه السلام. نحن الآن على طريق الشوملي إن شاء الله، ومعي هذا الحشد الكامل والمليون الزيارة المليونية إن شاء الله. السلام عليكم. عليكم السلام. هلا بكم غاتي، منين جايين؟ من الكوت. بارك الله فيك، يا منطقة؟ فلاحية. هلا بكم، شو طلعتوا؟ البارحة طلعنا الصبح. اي غاتي. من الكوت. اي بارك الله بك، شو تقول الامام الحسين انت رايح له؟ والله نسلم على الامام الحسين وبارك الله بهالزوار اللي الحشد الكريم هذا، ويحفظهم من كل شيء مكروه. الله يحفظكم، ايش عندكم هوسات احكي لي؟ اي عندنا هوسات. كلفاني افن والسيف يعرف. افن والسيف يعرف، كلفاني وعلب هاي الكفاله. كلفاني يزيد اعتبر جيشك. كلفاني مدام انا عدل وجفوف ليه. اي وحق زينب وحق ذيك ام الشرف، اليوم اشيل الراس اطبجه على الطرف. ابو الحسنين عنوت عنه يم راسه ووقف، قال يا عباس زينب لو هو عليها خطف، حيل ازعل يا ابو فاضل او كربلاء قلبها قلب وعلى النجف. وانا وقعت الكفاله وقلت له يا ابو حسين تبشر كلهم السيف علف. هاو من غيظ عيونه، من غيظ عيونه السيف اصبح يتجادح، سيف اصبح يتجادح، من غيظ عيونه السيف اصبح يتجادح، عيونه السيف اصبح يتجادح، عيونه السيف اصبح يتجادح. يا ابو فاضل دقلش طوعك للنوم، يا سبع القناطر يا بطل جدوم، ترضختك تروح ميسرة للشمر وصياطه عليها يحوم، ترضختك تروح ميسرة والشمر بصياطه عليها يحوم. سكنه وزينب الرادن ماي، قال الماي شنه الماي؟ جاب الماي سيدنا وناشف الزردوم. هاو قاموا يا الشط ما ثبت، شط ما ثبت، قاموا يا الشط ما ثبت، قاموا يا الشط ما ثبت. السلام عليكم ورحمة الله. الله يحفظكم ان شاء الله، اللهم يحفظكم ان شاء الله جميعا. هلا بكم، وان شاء الله.